اهلا بحضراتكم من جديد. مستر بروكيتش، سافرت انت وامير توفيق تشيك وسلوفاكيا، كان المفروض برضه يكون موجود معاكم كابتن خالد بيبو لكن ما سافرش. قول لي ايه اللي حصل في السفريه المهمه دي؟ Ještě na začátek řeknu, že ještě velmi důležitá osoba je Feras Ali, který v podstatě nám pomáhá na té evropské straně a vlastně řeší tu spolupráci. قبل ما نتكلم عن سفرية أوروبا عايز أتكلم عن شخص مهم برضه في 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 السفرية دي هو فراس علي اللي هو كان ليه دور كبير برضه في تظبيط العلاقات هناك وتظبيط السفرية دي. My jsme vybírali kluby na základě naší zkušeností, které mají vlastně ve strategii výchovu hráčů. احنا اخترنا نوعية أندية في أوروبا اللي احنا عارفين ايه استراتيجيتها في إنتاج لعيبة ناشئين وازاي بيشتغلوا مع اللعيبة الناشئين. A my potřebujeme našim hráčům nabídnout zkušenost Evropy, protože je to vlastně z hlediska toho jejich rozvoje velmi zrychlení toho procesu, protože Evropa hraje velmi náročně fyzicky, my jsme zaměření na technickou stránku a když to dobře namixujeme, paráda. واحنا كنا عايزين نخلي اللعيبه في النادي الاهلي عليهم المصريين هي تاخد خبرات اوروبا عشان في اوروبا هم بيركزوا جدا في الناحيه البدنيه وهنا في مصر بنركز اكتر في الناحيه الفنيه فاحنا لو عملنا ميكس بين الاثنين الناحيه الفنيه والناحيه البدنيه فاللعيبه المصري هيبقى متطور اكتر وقوي اكتر. ده اللي احنا شفناه في احمد عبد القادر بعد عودته تشيك مختلف بدنيا فنيا كمان كونديشني بريبرافني تكنيكي طبعا متفق معاك tak už jenom adaptace v té Evropě je pro ně velmi cená. ولو احنا نتكلم عن الناحيه حتى الذهنيه وان احنا الناحيه المينتاليتي الفكريه يعني ان اللعيب يعمل ادابتيشن او يتاقلم مع الجو فهو اول ما يتاقلم مع الناحيه الاوروبيه دي فدي بلس كبير لي وافاده لي كبير. ابي ايش تشيك لنا بيت každý hráč, kterýho máme v sektoru, každý jeden je investice klub. Investice, to jsou peníze. A my je tím, že když budeme spolupracovat s Evropou, je zhodnocujeme. كل لعيب عندنا في القطاع كل لعيب ده استثمار من النادي. فاحنا لما ندي الامكانيه للعيبه النادي الاهلي انها تطلع اوروبا فده بيبقى تقييم كويس للعيبه النادي الاهلي اللي النادي استثمر فيه. تمام. عندنا برضو تجربه ثانيه في تشيك زيسكوف، عندنا مصطفى فوزي، ميدو حسام، محمد احمد بيسو برضو هناك شغالين بشكل كويس وخبرات برضو اوروبيه نفس اما يتاكي افروسكي سكوشنوستي على نفس الطريقه يعني ستينيس بوسومين تام برايديراي ابسولوتني اتو تو اشتي هودني برزدي كوفيد دبي نبيلي كوفيدوفي اوباتريني تاك سما اوش بودستاتني دال في تسالتا سبول براتي. طبعا متفق معاك وزياده على كده ان دلوقتي في جائحه كورونا وجائحه كورونا برضو بتعطل الامور بشكل ما فلو ما فيش جهات كورونا كان زمان الموضوع بقى اسرع وبقالنا كتير في يعني في الخبرات دي. Nicméně tahle spolupráce to nejde udělat takhle. To je prostě otázka systému, aby to fungovalo. والتعاون بين النادي الاهلي والانديه الاوروبيه طبعا ما ينفعش بيتعمل يعني من يوم وليله فطبعا بياخد وقت ولازم يكون في سيستم معين للتعاون عشان النتيجه تكون مؤثره يعني. في زيارات متكرره من الكابتن محمود الخطيب لقطاع الناشئين بالنادي الاهلي كمان على مستوى البنيه التحتيه شايفين ملاعب على اعلى مستوى زي ما احنا شايفين دلوقتي على الهواء. ده اجتماع الكابتن محمود الخطيب وكان مع مستر بروكيتش مع الاجهزه الفنيه مع الكابتن خالد بيبو وشفنا كمان مع الاجتماعات المستمره متابعة الكابتن محمود بنشوف بنية تحتية في قطاع الناشئين فوق الممتازة، ملاعب، غرف ملابس مدربين، استشفاء، كل الأمور دي. Tak nejdřív. Mr. President. Já jsem poprvé v životě zažil, kdy se se mnou 3 hodiny prezident bavil o každém jednotlivém hráči. أول حاجة عايز أتكلم على رئيس النادي كابتن محمود الخطيب وأشكره. أنا أول مرة في حياتي أقابل إن رئيس نادي يقعد معايا 3 ساعات متواصله نتكلم فنيه ونتكلم عن كل حاجه عن كل لعيب في القطاع عن كل لاعب في القطاع فانا بشكره جدا على اهتمامه. Druhá věc, infrastruktura. Jednoznačně Al-Ahli jde správným směrem, protože chcete-li vychovávat špičkový sportovce, musíte mít špičkový zázemí. طبعا بالنسبه للبنيه التحتيه في النادي الاهلي ماشي على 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 السكه الصحيحه. فاحنا لو عايزين ننتج لعيبه على اعلى مستوى فلازم برضو تكون الامكانيات والظروف على اعلى مستوى كمان. A naopak bych si dovolil být kritický vůči ostatním klubům, který pracují s mládeží, a vůči většině klubů v Egyptě.
وطبعا يعني ممكن لما شفنا في سافرنا ماتشات وشفنا ماتشات وازاي بقيه الانديه بتتعامل مع قطاع الناشئين فاحنا احسن منهم بكتير، وده مش نقد بس يعني احنا افضل من ناحيه الامكانيات والبنيه التحتيه طبعا. Většina zápasů, které hrajeme na hřištích soupeřů, tak opravdu jsou nedůstojné podmínky pro výchovu mládeže. معظم الملاعب اللي احنا بنلعب عليها مسابقات الفرق المسابقات الماتشات اللي بره النادي الاهلي بيبقى الملعب الصراحه يعني غير قابل للعب، يعني مش ظروفه صعبه جدا يعني وصعب لتطوير اللاعب فيه. A když vím, jaký peníze se investují do profesionálních týmů a do hráčů v profesionálních týmech, tak je opravdu někdy až na hraně ostudy, v jakých podmínkách hrají mládežníci celoegyptskou soutěž. ولما اشوف كميه الاستثمارات اللي بتاعت الانديه الثانيه يعني في الـ في الـ في الـ في الفريق الاول او في شراء اللاعبين او مرتبات اللاعبين، فساعات بيبقى يعني الموضوع صعب جدا ان هم خالص ما بيستثمروش خالص في قطاع الناشئين، والملاعب او ظروفهم يعني بتكون صعبه جدا ان احنا نلعب فيها يعني. ادوفام جه بو فزورو ال اهلي سي 100 ostatní kluby vezmou nějakým způsobem vzor, protože je absolutně důležitý, když chci mít hráče, musím investovat do mládeže a do zázemí. واتمنى برضه بقيه الانديه تمشي على خطى النادي الاهلي يعني في التعامل مع قطاع الناشئين، فعشان اي الكره المصريه عموما، فعشان نطور اللعيبه الناشئين لازم نعمل لها برضه ظروف. Možná jsem některé naštval, omlouvám se, ale to je realita. انا متاسف ان انا ممكن يكون يعني زعل الناس مني بعض الناس مني بس ده الواقع اللي احنا بنعيشه. كله بيمشي ورا النادي الاهلي، النادي الاهلي بيرسم الطريق وكله بيمشي ورا النادي الاهلي. شيخ نيكو الاستوديو. عجبني حاجتين عملتهم السنه دي. اول حاجه فتره الاعداد تدريبات الساعة 5 الصبح 5 صباحا دي أول حاجة. فترة الإعداد كانت قوية جدا السنة دي عشان كده شفنا كل الفرق ما شاء الله السنة دي في القطاع في الدوري في الدورات المختلفة حاجة تفرح بجد. الحاجة الثانية كان مستر بروكتش حريص عليها إن يضم عناصر من 2003 ل 2001 سواء في خط الدفاع. شفنا محمد أحمد شرقية 2003 بيلعب جنب مغربي 2001 في الفريق الأول، في تفاهم وكانوا بيلعبوا جنب بعض. My se zatím snažíme moc ty hráče ve věku neposouvat, protože pořád je samozřejmě Al-Ahli pod velkým tlakem na výsledky v mládeži, to znamená snažíme se zatím držet ty ročníky. Ale do budoucna by bylo samozřejmě správně, aby ty hráči dozrávali podstatně dřív. احنا بنحاول بقدر الامكان ان احنا يعني ما نرحلش لعيبه كتير من فرقه لفرقه. احنا متفاهمين طبعا الضغط اللي بيبقى على النادي الاهلي من الجماهير وتكون الناس مستنيه طبعا نتيجه من كل الفرق، بس احنا يعني بنحاول بقدر الامكان ان احنا ما نرحلش لعيبه من فرقه لفرقه، وهنحاول كمان ان احنا يعني نخليهم ينضجوا أبدر من كده كمان اللعيبة. فترة الإعداد التدريبات الساعة 5 صباحا. في برافا ترينينج بيتيرانو. نو to je samozřejmě to definované počasím, to znamená, my jsme se hodně přizpůsobili počasí a jelikož jsme chtěli mít dvouhodinový dlouhý tréninky, tak jsme se museli takhle přizpůsobit a chtěli jsme. طبعا احنا كنا عايزين كده طبعا، والسبب الرئيسي برضه في ده هو الجو في الصيف، واحنا كنا عايزين في فتره الاعداد نعمل تمرينه طويله لمده ساعتين فعشان نلحق الجو قبل ما يبقى حر جدا يعني في الصيف، فعملنا التمرينات الصبح بدري يعني. Samozřejmě kapitán Bíbo mě nabádá, abych neprozrazoval úplně všechny detaily, abychom nenaprášili naši strategii. To znamená, zhruba hodinu jsme se věnovali kondici a zhruba hodinu hře a víc k tomu nechci říct. A to bylo naše, my nekalím si v kolik tafasí, které jsme jani amalná v kytá, jani, fast jani, až nekalím v ختصار. احنا كان التمرين ساعتين، فساعة كانت متخصصة بدنيا وساعة فنية. دايما في كل كلامه، حتى شايفين في بعض الاجزاء التدريبات اللي احنا شايفينها في صاله الجيم دلوقتي حريص على النواحي البدنيه. انا tam je potřeba říct, že musíme zapomenout na to, že kondice je běhání dokola a vytrvalost. في حاجه مهمه يعني لازم نركز عليها، انه لازم الناس تبتدي تنسى او ان اول ما نتكلم على الاحمال ان هو الاحمال معناها جري وتحمل بس. كونديتسيه především připravené tělo pro výkon. البدني
هو طبعا لازم يكون جاهزيه الجسم والسيت اب بادي بتاع اللاعب للاداء عشان يعرف يعمل اداء. كونديتسيا سيلني تيلو كتري اودولني بروتي زرانيني. والجانب البدني للعيب ده معناه ان جسمه يكون قوي جدا عشان ما يتعرضش للاصابه. بروتوجي مي ستيمم ترينر ومي ما فيجيشيت نا تريننجو تيمير كاشدي بروبليم بوكوت يا هراج درافي. واحنا يعني في القطاع يعني انا مع مديرين فنيين بقدر احل اي حاجه مع اللعيبه، اي مشكله عنده فنيه او اي تكتيكيه او اي حاجه، طول ما اللعيب بصحته، طول ما اللعيب مش مصاب نقدر نحل اي حاجه. تجي كونديتسيا في بروبني فازي بريفنسا. فالبدني ده يعني تعتبر وقايه على يعني في المقام الاول. يعني شفنا لعيبه من 2001 لعيبه من 2003 مع الفريق الاول، المستقبل بقى عندنا 2005 و2006. عايزك تكلمنا عن المواهب اللي في الفريقين دول اللي جايين خلال الفتره اللي جايه، ولكن بعد الفاصل.